الاولين كي بديت التجارة هذه، قلت لك في التربية ملي كنت صغير وانا نربي في الدار. من بعد كي بديت التجارة البيع والشراء تلقيت بزاف، صراو لي بزاف حكايات هكذا مع ناس اللي يحوسوا على عفايس bizarres. الايامات الاولين ما كنتش نعرف، mais من بعد مع الوقت بداو الغاشي يوصيني، الدار بداو يقولوا لي بالك كذا بالك هذه بالك هذه. تسمى ولا ال client كي يجي زبون directement يسقسينا على عفسه نعرف واش راهو حاب واش لا لا. Sinon حنا لهنايا on évite زعما نبيعوا. شوفوا، يقول لك ان بعض الظن اثم، comme les apparences sont parfois trompeuses، mais انا شت وين يجيني الشك نقطع حالتي، ما نبيع ما نشريش. Par contre انا شوف كاين عباد اللي زعما نحسهم بلي راهم حابين يربي ولا عفسه هكذا، انا نبيع لهم وانا ندعمهم وانا نقص لهم في ال prix وانا نزيد ندير لهم، نزيد نحوس معاهم زعما على عفايس اللي يحوسوا عليهم نجيب لهم et tout. Mais هادوك العفايس اللي حكينا عليهم تاع امور تاع الشعوذة et tout، une fois جات لي عجوزه قالت لي بيع لي، تحلل فيا باش نبيع لها ريشه تاع غراب، تاع الغراب. تحلل فيا باش نبيع لها ريشه. كيما درت معاهم ما حبيتش نحرقها ثاني، زعما نقولها لا، حركتها à ma façon، ما حبيت زعما نكبر الحكاية. انا une fois بعت لواحد المراة كانت هي وليدها، بعت لها حرباء. Alors هذوك الحرباء ودارت معرفه، نحكي لكم هذه en anonyme كما يقولوا، دارت معرفة هذاك الحرباء ستو مخيط وميت، ستو لهنا عندي في الشارع. نفس البلاصة اللي انت تحط. نفس البلاصة اللي بعت لها فيها هي اللي عاودت لنا. وهي حكاية شوية هكذا، ما حبيتش كما نقول لك ندير في بالي هكذا شوية قران شوية رقيه شوية.